Connexion، ترى نشوف. اي والله ثم connexion. سلام سلام، صباح الفل، صباح النور، صباح الفل. شوفوا الطقس يهبل، شوفوا. استنى وين انا فرحانة اليوم، شمس شمس شمس، vitamine D يا vitamine D، vitamine D و vitamine D. هاي هيا هيا، شوفوا الطقس، شوفوا الاجواء، يا لله يا لله يا لله. ورري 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 ورري، يغزر الشيء يغزر يغزر. ايه enfin enfin يا madame، enfin vitamine D، vitamine D. اخرجوا اخرجوا اخرجوا، تفرهدوا وامشيوا واعملوا marche. سلام سلام نجلة، صباح النور. مريومة فتونة، خذيت قهوتي وباش نعمل انا باش نعمل دورة. عنا ليل احنا لهنا وعنا معناتها هكا عنا ال rivière، فهمت؟ جو هكا باش نمشي نعمل مشية ونعمل شوية معناها ربع ساعة، 20 minutes marche هكاكا، تفرهيدة وحدي باش نكمل نواصل اليوم متاعي باذن الله. يا وخيتي محلاه محلاه الطقس، مش normal حاسيلو، ماهوش normal يا خيتي. مرحبا مرحبا مرحبا، اي سلام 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 حبيبه يا حبيبه، صباح الفل صباح النور. حلومه bonjour bonjour، اهلا وسيلة، اهلا اهلا اهلا. ليلوتا ليلوتا، اموره اميره اميره، ورده الفاخر، عسلامة من الجزائر، بوسه كبيرة وتحية اكبر. اي الهرمونات الهرمونات دخلوا بعضهم دخلوا بعضهم دخلوا بعضهم يا صفاء، الهرمونات كلوا بعضهم. احنا في البحر من السخانه والله. صحة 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 صحه. ادم CH CH code. منى ميرا، زينب زينب بناجي يا وخيتي، البنج هذه بنج بنج بنج. ومنا عايشك ام ادم، عواطف يا وهيبة، ما احلى زينك. احنا الصباح مطر مطر، ما يسالش حتى المطر باهية تهبل. انا حتى في المطر نخرج من عقلي. انا فن انا فن انا فن. رحموني حسني، سلام سلام. ليلوتا بالخمسة، الباجي الباجي الباجي، خمسة وخميس خمسة وخميس خمسة وخميس خمسة وخميس. الشه شه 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 شه، الحاضر محمد والغيب بليس. ما نجمش نبعد على الدار خاطر connexion كان هنا وخيتي، كان هنا مضيع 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 في الثنية غادي. اهلا ريما ريموشة سومنو حنان، نحن ال vitamine D فدينا منها شوشتنا وخيتي، الله غالب ميسالش والله. بصراحة vitamine D ولا كل الهبيل الاخر. عالسلامة سلام حيوتة، صباح الفل، ربي يعينك، نهارك طيب ان شاء الله. وينك وينك؟ اهلا كلثوم، والله انت اللي تهبل، ربي يحفظك. ايناس بيا يا عسلة، انت يا عسلة، ربي يفضلكم، انتم هما العسل والله. انتم والله كل واحدة تقول لي كلمة باهية راهي هي ابها مني 100 مرة 1000 مرة. من يار سيسي نهارك زين وفل. أمورة أميرة يمون، عاد أنت صديقة، عاد صديقة الصفحة. أهلا أهلا ألفة بيزيد، يا بابا على بيزيد، يا بابا يا بابا يا بابا. حبيبة عمران صباح الفل. مريومة بن عامر، وسيلة ثابت، ربي يفضلكم وانا نموت عليكم ونحبكم. سلام سلام شهرة، وإذا كان رجعت راهو على خاطركم على خاطركم على خاطركم. زهرة الشهداء، أهلا من الجزائر. منزلي بدر منزلي، سلام. ايناس دريره، سلام سلام. راهو برشا كاتبين بكونتات مع رجالهم ولا اخواتهم، مرحبا بكم. زاد اخواتي واصحابي واصدقائي اللي عرفتهم في ال fac ولا عرفتهم في اي مكان، ولا اصحابي اصحاب راجلي مرحبا بهم، ولا عمي ولا خالي ولا الحمد لله يا ربي. معناتها ان شاء الله ديما ملمومين في الخير، وان شاء الله كان الكلام الزين، وان شاء الله كان الفرحة والطاقة الايجابية باذن الله، وان شاء الله كان الصلاح والخير يا ربي. عواطف سلام سلام. مريم ما حبش يجينا الصيف، الله غالب يا مريوم، ان شاء الله يجيكم الصيف ان شاء الله يا ربي، تتفرهدوا وان شاء الله يتنحى، خاطر بالحق اللي ما يعرفش معناتها ثلج وتعب في بالهم عادي يعني، فهمت؟ عايشك ايناس، ايناس دريره يا دريره يا دريره، حتى انا توحشتكم توحشتكم. شدا صدود سلام سلام. ليلى ساحلي، اهلا بنت الساحلي بنت بلادي وما كيفك حد بنت. منى ميرة من فرنسا، حبيبه عمران امران باهي. ثم بالنسبة ان شاء الله يمكن يسر معناتها نعملوا دروس عربية، خاطر انا ولادي في الصيف معناتها باش نعمل لهم بطبيعتي دروس عربية. انا كنت عامله مديره في لهنا معناتها في سان جيروم، ممكن نرجع ان شاء الله حبيبه عمران، على خاطر بالحق. جات période الكورونا والصغار في حاجة على الاخر. مواطنينا بالخارج راهم الصغار في حاجة مش normal للغة العربيه، راهم بالحق معناتها تحسها مسؤولية في مخك على الاخر. وهو معناتها ال façon يلزمهم حاجة spéciale، على خاطر ما همش déjà ما عندهمش bagage، ما همش عايشين بحذا معناتها بحذا جدودهم ولا بحذا جيرانهم ولا باش يبداو عندهم ال bagage العربي، يعني من صفر الصفر، وتلقاه معناتها متلكون وتلقاه ما يعرفش ينطق وكل شيء. لازمك توسع بالك، لازمك vraiment تدخلها له بلعبه وضحكه، لازمك tu l'attires d'une manière انه معناها ينسى انه يتعلم في اللغة العربيه. معناتها بالحق علم الاطفال وهم يلعبون، هذاك الشعار نتاعي انا، وهي طريقه ناجعة وناجحة على الاخر، تدخلهم في جو ينساو الوقت، ينساو كل شيء. تو ان شاء الله نقاسم معاكم بعض الحاجات. معناتها profitez والله profitez، انا نخرج، انا كي نلقى الشمس هكايا انا فا يا ولدي يا وهايكا اربع قشات معاهم خليتهم وانا فان قلت لهم اي عندي 15 minutes 20 minutes، عايشكم يرحم والديكم سيبوني خليني نمشي نعمل une petite pause هكاك، نمشي تو نرجع من بعد بطاقة اخرى ونواصل على روحي الخدمه، خاطر راهي القضية ماهيش باش تهرب لك والدار ماهيش باش تهرب، راهي ما متقوم لها من الصباح لليل، الدار راهي ما توفلكش. هاني نقول لكم راهي الدار مصيبة كبيره. في بالك اللي تقعد قاعدة في الدار، مش قاعدة في الدار يا بنتي، راكي تدهكي في الدار، مش قاعدة في الدار، راكي تدهكي، راكي تخدمي في المرمى في الدار، راكي دهماكي دهوكي دهك كبير. انا قاعدة نعرف ايش نقول واللي قاعدين في الدار يعرفوا ايش يقولوا. المشكلة انه الحكاية في المخ، في العقلية معناتها، فهمت؟ مرحلة بالمرحلة في عقلك يستنى كل شيء، يستنى نمشي انا نتفرهد نعمل دورتي وبعد نرجع. مرات نقوم direct نعمل حاجات، مرات لا نعمل pause، مرات نعمل شوية ونعمل حاجة اخرى، معناتها باش نروح على نفسي، مش نشد نفسي نضغط عليها تيمون ندخلوا في الحلة وقتها. سلام سلام روضة، يا روضة على السلامة جيتي، أهلين العروسة. سلام سلام العماري فايزة، صباح الفل يا ثريا، صباح الورد يا ليلى. نعرف انتم تو ما عندكمش معناتها اليوم تلقيت الجرعة الأولى مبردتي يا حمزة، ديما في والهرمونات كلها تخدم. أنا فن عايشك يا عواطف، والله توحشتكم حتى انا، الله غالب جات ظروف، الله غالب انا راني نبعد معناتها عندي البعد، خاطر راهو حياتي الخاصة ماذا بيا مش الكل معناتها vraiment انا هكاكا معناتها نحبها معناتها وقت اللي يظهر لي، لاني نربح في فلوس ولاني معناتها نتاجر بيها ولا حتى شيء، كان معناتها وقت اللي انا قال مزاجي المصري. لا ما عندناش مطر يا ورده، لا لا لا، طقسنا مزيان السنة صيافي من يار ساسي. توحشنا ألفة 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 غربي، مريم عادل عبد الله، ثريا، شيماء على السلامة، إيناس بيا، ربي يبارك فيكم الكل. مريم عادل، انت مين؟ انا هنا هو، اقول له مين؟ السلام عليكم ورحمة الله، ازيك يا حبيبتي؟ انا مين؟ انا سميحة هوكا اسمي بالمصري موجود كتير يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. عايشك ليلوتة والله انتم اهلا حسيبة بنت بلادي، اهلا اهلين ومرحبتين. الكود يا اخواتي، بعثوا لي الكود، وسلام سلام فاطمة عزوز، باش نحاول نقرا لكم اساميكم. دليلة بن عمر، لا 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 ربي فضلك ولا لا فهمت ال message نتاعك. سلام عليكم، ça va لينا، عسلامة عفوفة، عسلامة يسرى هاني. الكود مانيش عنديش حتى كود، بعدوني نجم تهبط. متزاير توحشناك بزاف، شنو احوالك؟ عفاف جابسي بن بدر، عسلامة ليلى، ça fait longtemps، الله غالب، je suis contente de vous revoir. عسلامة ليلوتا، مرحبا ليلى بالحندوس يظهر لي. سرور وسلاتي، محلى طلتكم انتم زاده. وين البلاصة هذه؟ في مونريال سان جيروم. ليلى الساحلي، سلام فاطمة، محلاك انت يا فاطمة. ادم، امين، مونيا، عليسه قرطاج، شنو احوالك؟ حسنات حواشي، سلام. ثريا، صباح الورد والفل والياسمين يا زهرة الشهداء انت، ربي فضلك زاده وربي يحييكم. احلى سموحه، وينك؟ نزيهة الجودي، بدر منزلي، فاتن نظيف، سلام. وفاء هميله، به باش نخليكم على خاطر ما شاء الله انا واقفة تو معناتها ما نجمش نواصل. يا اللي جمالك احسن صدفة، يا اللي جمالك احسن صدفة، كان يوم حبك ما عادش ثم connexion، صدفة لقيتني تغير حالي، وتبدلت الوحدة في ثانية. connexion قصت، خدني جمال الروح.